السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا يا كتاكيتو، عاملين ايه؟ النهاردة إن شاء الله احنا في English 1 Level 2 Session number 6. اوكي، النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن short you. طيب، عايزة أقول حاجة بس مهمة جدا جدا جدا، وانتوا بتسمعوني دلوقتي. في المرحلة دي الطفل المفروض يكون، أنا بس عايزاه يبقى عارف الساوند اللي بيكتبه ايه. فلو أنا مثلا بمليه مثلا كلمة cat، فأنا عايزاه يبقى عارف ك آ ت cat. طيب، والريدنج يا مس، القراءة، هو مش عارف يقرأ ك ت، وبينسى الصوت التالت. القراءة يا جماعة عملية تكرار جدا جدا تاني عشان كل مرة بقول نفس الجملة. احنا هنا مش بنتقن مهارة القراءة، احنا بنتقن مهارة التهجي، انه يفصص الكلمة اللي هو بيسمعها لأصوات فيقدر ان هو يكتبها. اوكي، ده اهم حاجة عندي، اهم حاجة، عشان هو هيسمع كلمات كبيرة بعدين، يعني مثلا مش كلمات 3 حروف، ده هيسمع يالو مثلا. فانا عايزة ادربه يعني ايه صوت، عشان يبقى عارف مثلا يالو دي عبارة عن تقريبا كام صوت. واحد اتنين أربع أصوات، بس هي حروف كتير أوي، وليه وليه ال O W. فكل ده أنا محتاجة إن هو يتقنه معايا. فعشان يتقنه لازم يكون عارف يعني إيه صوت. بس يعني لما أقول له بقى إن ال O W بتعمل صوت O، يبقى هو فاهم. لما أقول له ليه ضعفت الغير L، يبقى هو فاهم إن الاتنين L عملوا صوت واحد L كده يعني. تمام. طيب، خلصنا بقى، يلا هاتيلي بقى الكتكوت الصغنن ويلا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم النهاردة. يلا بينا نبدأ. كنت عايزة اقول حاجة، نسيت. لو انا عندي الريدنج مثلا، انا عايزاه يقول كات. اصل هو معرفش ان الليرة تي، معرفش يجيب ساوند تا، مش مشكلة. انا هقول له لا خلي بالك، كات، متنساش الساوند في الاخر، يبقى كات. بعدين ان شاء الله هناخد الشورت ايه لوحدها يونت، وهناخد واحدة هيجيب كل ده ان شاء الله بالتكرار بقى. افضل اكرر كتير جدا جدا. طيب، انا هستدل بحاجة في العربي. مثلا بنقول ايه؟ امارة. قولي الجملة كده، قولي الكلمة كلها على بعضها. امارة. زراعة. جيب الساوند كله، زراعة. نفس الكلام بقى انا عايزه اعمله في العربي. يعني احنا قبل ما بنبدأ مثلا القراءة بالعربي، احنا بنعمل كده، بنكتب وبعدين نقول زراعة تبقى ايه؟ زراعة. حصادة مثلا يعني تبقى ايه؟ حصادة. نفس الكلام بعمله في العربي. نفس الكلام بعمله في الانجليش. كات، دوج، بان، مثلا فين، ماب. اوكي. طيب، النهارده بقى ان شاء الله هياخد الشورت يو. وشورت يو هو اصلا من شكله كده عامل شبه بق مفتوح. شايفين بق مفتوح؟ لو انا برسم عروسه كده اهي. اوكي، ادي بقها اهو. تمام. فهي البق ايه بقى؟ يعمل ساوند ايه البق ده؟ لو انا فاتح بقي جامد هعمل ساوند اه. اه. يبقى letter U makes the sound of ah. It's not like O which makes the sound of ah. No, U makes the sound of ah. ah. طيب. مم. كده كا، كا، كا. ما، ما، ما. دا، دا، دا. را، را، را. يبقى انا اهم حاجه عندي ان انا ابقى عارفه الساوندز بتاعتي اللي هي سي يو كا مي يو ما، اللي هو ابقى عارف على الاقل يجيب الصوتين. في مشكله؟ لا، مفيش مشكله. مفيش مشكله حتى لو جاب صوتين سوا، مفيش مشكله. طبعا اهم حاجه عندي ان انت تكون ايه؟ بتكتب كويس. طيب، يلا بينا. تعالوا نراجع الساوندز اللي عندي النهارده. مش مكتوب الساوندز ايه، بس it will be so easy. طيب، معلش نسيت حاجه. بصي يا كتكوتي، في الانجليش عندي الساوند ده عمره ما بيجي لوحده. عمر ما بقول كو عبارة عن كي، سوري، عبارة عن كيو بس.
اوكي، لازم تبقى كيو يو. يبقى الكيو عمرها ما بتيجي لوحدها، لازم على طول تمسك ايد الايه، تمسك ايد اليو، والاتنين مع بعض اسمهم كو. كو كو. يبقى ينفع اقول كو مثلا كوين الاقي كاتب كيو بس؟ لا، كو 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 كيو يو. كويلت كيو يو. اي ساوند كو يبقى كيو يو. كو كيو يو. كو. اوكي. كويلت كوين كويستشن كويز كواك. اوكي. كويلت كو كوا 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 يبقى ساوند يبقى كيو يو. ماشي ماشي يا تيتشر. اوكي طيب. اوكي انا ممكن اكتب الساوندز اللي عندي هنا اللي هم ايه، كيو يو عاملين ساوند كوا. اوكي. جي. J makes the sound of j. j. Y makes the sound of y. y. U makes the sound of A. And V. V. معلش. V makes the sound of V. V. خلي بالي من الفرق من الأف بتعمل ساوند ف، أما الصوت اللي بيعمل vibration ده اللي هو الفي بتعمل ساوند ايه، زي صوت الخلاط. اوكي. أو زي صوت ايه، زي صوت الفان. فان. اوكي. violin. violin. او زي صوت الايه، vase او vase. خلي بالكم يا اما اقولها vase يا اما اقولها vase، الاتنين صح. vase او vase. طيب تعالوا نشوف الكلمات اللي عندي. كوا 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 زي quilt. عايزة اصغر سنة. اوكي. quilt. quiet. كوا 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 quiet. كوا. وهنا queen. queen. كوا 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 queen. ممكن اصغر سنة. تمام. jacket. ج ج ج ج. سامعين صوت letter J يعني ساوند ايه، ج ج ج ج يبقى ج ج jacket. ج ج juice. ج ج jam. ج ج ج. طيب yogurt. ي ي ي letter Y. ي ي ي ي yogurt. ي ي ي ي yellow. yellow. ي ي yo-yo. ي ي ي yo-yo. up. بقي المفتوح اللي فوق ده. يو. umbrella. يو. under. يو. violin. v. van. vase. يبقى الساوندز اللي عندي النهارده كوا ج ي اوكي. طيب يلا بينا. ب د تبقى ايه، تبقى باد. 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 letter U بيعمل ساوند كمان يعني بفتح الشمسية. اوكي. يا ب ياب. يب. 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 يا يب. يب. يبقى letter U بيعمل ساوند يا. اوكي. ج rug. rug. not. ج jog.
jog jog jog. النهارده اكتشفت حاجة، لأن احنا متعودين نقول للولاد letter G مثلا make the sound of جا جا جا، فهم لما جم قرأوا كلمة راج قرأوها كده راجع راجع. خلينا نتعلم نقول لهم stop in and sorry in G make the sound of ج تبقى رج رج. دي حاجة من الحاجات المهمة. مثلا هما لو اتعلموا، على فكرة الحاجات دي بتفرق جدا جدا من level 1، لو اتعلموا انه sound letter N بيعمل sound نا، فلما يجوا مثلا يقرأوا الكلمة دي هيقولوا بينا. عشان كده تلاقونا دايما بنقول ان الساوند ده ايه ن، والساوند ده والساوند ده والساوند ده اوكي. لازم يبقى الساوند سكون، مفيش حركة مفيش حركة، مش بنقوله ب ب. اوكي طيب. وبرضه مع التعود، حتى لو ده موجود مش مشكلة، مع التعود هتحل مش مشكلة. كل حاجة ليها حل. احنا هنقعد كتير جدا في الليفل ده، هنعيد ونزيد كلمات كتير، هيفضل عندنا reading كل شوية هيفضلوا يقرأوا. فيا جماعة ذاكرة الولاد عندهم ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك ذاكرة بصرية خطيرة خطيرة. احنا بقى نتعامل مع الذاكرة دي تمام. طيب الكلمات اللي عندي النهاردة صن. مين يقدر يقولها لي؟ صن sun jog jog cut cut run run sun شمس jog إبريق cut يقص أو يقطع cut I cut the paper run يجري I can run bun jog sun cup fun not pop hot bun but. اوكي يلا بينا. run cut ما اهم حاجه المذر يو ده نفتح بقنا فيه دايما ايه. ناس تقول لي يا تيتشر انا ابني بيتلخبط بين الاي والاي. يا جماعه انا فضلت فتره طويله جدا متلخبطه بين الاو واليو. فانا بستغرب قوي الناس كلها مش جايتها مع الاي والاي. طب والاو واليو دي ده هم اصلا صوت قريبين من بعض قوي. هات بصوا هات ساخن هات كوخ او اللي هو بيت من القش اسمه هات، وساخن او حار هات شايفين هات ها شايفين الساوندز قريبة ازاي من بعض. يعني بجد الانجليش تحفة، بس انا بحبه يعني انا بحبه زي ما هو تحفة كده. bus and sub. اوكي ماشي. طيب هنبدأ بقى نتملى. الكلمات اللي عندي هنا بيقول هنا حاجة مهمة قوي قوي قوي. بيقول in letter V never comes at the end. عمره ما بيجي في الآخر. كل الكلمات اللي أنا همليها لك آخرها v sound you can't write v and stop. يعني مثلا لو أنا لقيتك كلمة have ما ينفعش تقف هنا، ما ينفعش، لازم تكتب ايه have. لو انا مثلا مديتكم كلمة نم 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 live ايه ما ينفعش البي، لازم انهي الكلمة بايه. يبقى letter V never comes at the end. الفي واليو يعني هناخد اليو، لما ناخد بلو هناخد اليو.
اوكي. اوكي طيب تعالوا نشوف كده. لو انا هكتب كلمة cup، ك آ ب، ك بصوا هو letter فاتح بقه بيعمل ساوند letter U. cup، طلعت هوا cup. طب لو قلت ك ايه اللي بيعمل ساوند ك اب، كاب. اوكي. طب لو قلت hot اللي معناه ساخن او حار، ه بصوا الفم مضموم شوية، يبقى ه ت hot. اوكي. لكن لو قلت hot ها يبقى ده letter U hot. okay so when I say hat ها يبقى letter A طبعا hat. طب لو قلت hit ايه ايه yes it's I. طيب اما بقى اشهر حاجة عندي اللي هي لو انا عايزة اقول مثلا red ر ما كسرتش، خطفت. فكروا لي كده يا حلوين ايه الحرف اللي كان بيخطف؟ بيخطف. بقول ر ر ر مش بقول ريه، بقول ر letter E excellent. يبقى red letter. okay so today أخدنا النهاردة النهاردة أخدنا آخر vowel عندي اللي هو كان اليو. تمام. عشان نعرف بقى ان انا عندي كام vowel 5 vowels، عندي 5 vowels. الجمل دي يا جماعة قراءة للولاد الأكبر سنا، لأن احنا عارفين level 2 مش بياخدوا بس اللي عنده 5 أو 6 سنين، يعني مش اللي هما لسه في البداية، لا ما شاء الله بياخدوا ناس عندهم 7 و8 سنين. فلو هو أكبر شوية وهو بس بيأسس نفسه يعني فهيعرفوا يقرأوا كويس يعني، وأكيد شاف ده قبل كده في المناهج بتاعته. طيب يبقى أنا عرفت إن الفاولز عندي 5. إيه هما؟ ال A وال E وال I وال O وال U. A E I O U A E I O U A E I O U. بيعملوا ايه دول؟ بيتحكموا يا تيتشر، دول زي الحركات. ده انا اتعلمت بيهم ازاي اكتب، ثواني، ازاي اكتب بيهم كلمات كتير جدا جدا اتعلمتها بيه. اوكي so it's so important، مهم جدا جدا جدا. يبقى ال A E I O U A E I O U. بس ده بقى هناخده السيشن، او ممكن ماشي ده تلوين او كده. ونطلع هنا بقى ال vowels ونcircle the consonants اللي هما كل ال letters اللي هي مش vowels. وهنا مثلا circle the vowel. طيب ال consonant هما ال letters اللي مش vowel. فأي حاجة غير ال A E I O U تبقى اسمها ايه؟ consonant. زي مثلا هنا car مثلا ال C وال R، dog ال D وال G. اوكي يبقى دول ايه؟ consonant. لكن بقية ال letters اسمهم ايه؟ vowels. اوكي بس كده خلصنا. اشوفكم بقى السيشن الجاي ان شاء الله. هنا بيقول لك sort the letters ما بين الفاولز والكونسونانت. هكتب الفاولز اللي هنا اللي هم ايه؟ A E I O U A E I O U. الباقي عبارة عن ايه؟ عبارة عن consonant. بس كده. خير اشوفكم السيشن الجاي ان شاء الله على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.